مرحبا يا جماعة. النهاردة هنحكي لكم قصة غريبة حصلت معايا. دخلت مطعم كشري في حارة مش معروفة، والست صاحبة المطعم قالت لي هقدم لك طبق كشري هيخليك مشهور. طبعا ضحكت وقولت يلا نجرب. أول ما نزلت فيديو وأنا باكل حصل العجب، لقيت نفسي ترند على تيك توك، الناس بتعمل دويتو، والفيديو وصل 1,000,000 مشاهدة في ساعات. بس المشكلة بعد 24 ساعة بالظبط كل حاجة اتقلبت. الكومنتات بقت كلها هجوم، الفولورز بيعملوا لي انفولو وكأن ما حدش عارفني. سؤال محيرني، لو حد عرض عليك تبقى مشهور مقابل حاجة غالية عندك، هتوافق؟ خلوني أسمع رأيكم في الكومنتات، ومتنسوش اللايك والفولو عشان تتفرجوا على مغامراتي الجديدة.